شي ناس كيقولوا بلي الصينيين حمقين. كيدخل شي مركز تجاري كتلقى بزاف ديال الحوان كيبيعوا نفس النوع ديال السلعه، وبعض المرات مدينة كاملة كيصاوب نفس المنتج. مثلا دابا وقت راس عام الصيني، واش عارف اغلب هاد الاطفال الصينيين كيجيو من مدينة شاودونغ في اقليم خونان، وكيمتشي اللي كيموتوا عليه كوريين في كل وجبة 99% من مدينة بيندو باقليم شاندونغ. اتاي اللي عزيز عليا المغاربة 60% منهم كيجي من اقليم تشجيانغ. تواب زوينين في الصالونات مغاربة بزاف منهم حتى هما جاو من تشجيانغ. اقليم غواندونغ منتخلش بزاف ديال الالكترونيات، اجهزة منزلية، matériel اساس والضو. هذا كيعني بلي الا بغيتي بزاف ديال المنتجات يقدر خاصك تسافر الصين كاملة، ماشي بحال درب عومه في المغرب اللي يقدر تلقى فيه تقريبا كلشي في بلاصة واحدة. اقتصادي كيسميو هادشي cluster. في الاول كتقدر شي بلاصات تبدا تصاوب شي منتج غير بالصدفة، ولكن مع وقت كتكبر تتولي عندها سلسلة توزيع كاملة حداها، قطاع مواد اوليه، مصانع، كلشي قريب. هادشي اللي كيخليو السلعة تكون احسن، ارخص واسرع في انتاج. حتى حاجة اللي مازال ما كيعمل صوبو يقدروا يصاوبوا تما بسرعة. داكشي علاش بزاف ديال المنتجات الصينية خاص وجوده غالية، ولكن راه ما كيكونش كلشي في بلاصة واحدة. الا بغيتي تشوف كاع انواع السلعة في بلاصة واحدة ما تفلش معرض كوانجو كانتون فالي كيكون كلش عربه، راه اقبام معرض تجاري في العالم. الفريق ديالنا bon يقدر يعاونك تاخذ الفيزا business. دخل الصين بزاف ديال المرات، بقى تما حتى شهرين كل مرة. هادشي غادي يعاونك في التجارة ديالك في كل خطوة.